ديالنا ما وصلت، ما عطات حتى شي حل هاد الساعه. حنا كنجيو تقريبا مره جوج مرات هنايا للقنصليه الفرنسيه، ما داروا معنا حتى شي حل، سوا ديزون قيدونا في لا ليست عندهم في لا ليست داتونت، مي حنا ما كاين حتى شي حل. دروك انا ما كنهضرش غير على راسي وحدي، كنهضر على الناس اللي عندهم لا ناسيوناليتي فرونسيز والناس اللي عندهم لا كارت سيجور. الناس اللي فرونسي دو سوش اي سون بارتي، عطاوهم حل، عطاوهم طيارات داوهم، وحنايا ما كاينش لا دعم من الوزاره، حتى شي واحد من الوزاره ما جا شافنا، حتى واحد من العماله ما جا شافنا، حتى واحد ما جا ياخذ بيدينا ولا يهضر معانا. حنا عيينا عيينا عيينا، ارحم والديكم ديروا لنا حل. مشاو لي فرونسي دو سوش مشاو بزاف، مي المغاربه قلال. الطياره اللي مشات الاخرى مشاو فيها اربعه ولا خمسه ديال الناس، واش الطياره كتهز غير اربعه ولا خمسه ديال الناس مغاربه اللي مشاو من هنايا من كازا؟ سي با نورمال. خاص يديروا معانا حل باش يوصلوا كاع هاد الناس يديهم لولادهم. راه خلينا ولادنا ما عيدنا معاهم، ما صمنا معاهم، الكوميرس ديالنا مسدود، لي بابي ديالنا كلشي حابس، كلشي واقف، كلشي واقف. كاينين الناس اللي تقادوا لهم باسبورات، كاين الناس اللي تقادوا لهم لا كارت سيجور، كاين الناس اللي مراد، كاين الناس اللي رجالهم مراد في وضعيه ستاد ديغنيي صديق في الموت، اللي بغيت نقول في الموت خاصهم يمشي. وكاينه معنا واحد السيده عندها ان كونسير في الراس اسانكا اورجان، خرج عندهم لو كونسيل قال لهم غادي نديوكم صافي اون سيمين، من مردي حتى المردي يا با دو ريبونس، وهذا سي انجيست سي با نورمال. ارحم والديكم ديروا معنا، السلطات المغربيه دير معنا شي حل. حنا راه دمنا وحياتنا عطينا كاع المغرب، فهمتي؟ حنا سنويا جوج المرات ثلاثه المرات كنجيو المغرب، حتى ولادنا الحمد لله كنجيبوهم من المغرب باش يولفوا بلادهم وكيحبوا بلادهم. كنا كنحبوا بلادنا، كنحبوا سيدنا الله ينصرو الملك ديالنا اللي حامي البلاد وحامي العباد. ودابا الله يجازيكم بخير، راه جينا على سيمانه باش نقضيو شغلنا هنا، صدقنا باركين ثلاث شهور زياده. ودابا واش فكرتوا فينا؟ راه ما بقى عندنا فلوس، راه جينا على سيمانه ولينا باركين ثلاث شهور. واش فكرتوا واش هاد الناس عندهم؟ كاين اللي ما خدامش فرنسا، كاين اللي مازال ما وصلش لانتريت، كاين اللي عايش غير بالاعانه. وهذيك الاعانه اش غدير ليه؟ واش يصرفها على ولادو اللي حاصلين تما في فرنسا، ولا يصرفها على راسو هنايا؟ يلا غير قولوا لي شحال قد هذا السيد ياسر حل والو، كيخرج القنصل كيقول لك سيدي حنا راه ماشي حنا، خاصكم تشوفوا الحكومه ديالكم. ومن كنشوفوا الحكومه ديالك كيقول لك خاصكم تشوفوا القنصله، وما عرفناش اش نشدوا، واش في هادو ولا في هادو. ودابا الله يجازيكم بخير، راه جايه العطله الصيفيه ومازال بغينا نرجعوا لبلادنا، مازال بغينا نرجعوا لبلادنا. والله يجازيكم خير، خليونا نمشيو نقادوا امورنا نجم. وانا نكذب عليك، في الاول مشاو الناس عاب الفرنسيين والاوروبيين، ولكن حنا عندنا الجنسيه، عندنا كل شيء، عندنا دوف الناسيوناليتي. بغينا نمشيو حنا نقضيو شهر تما، نجمعوا شويه ديال الفلوس ونجيو لبلادنا. حنا اش كنا باغيين؟ غير الخير لبلادنا، حنايا بغينا الخير لبلادنا، بغينا تزدهر وتكون من من على حساب الدول العظمى والمتطوره. حنا علاش كنجريو؟ حنا ماشي زعما نكرنا بلادنا ولا، حنا بالعكس، حنا الدم ديالنا نعطيو على بلادنا، لا حنا ولا وليداتنا، حنا رسخنا حتى ولادنا الدم ديالهم يعطيهم على بلادهم. وعاش الملك، وعاش الملك، والله ينصر سيدنا، والله يجعل يلقاو لينا شي حل في اقرب وقت. وراه حنا صبرنا وصبرنا، والله راه ما راه ضروري ما غتفكرونا، والله يجازيكم بخير وعلى خير. 45 ans que je suis en France, mon grand-père est mort pour la patrie française, كان مسكين. Il était un goumier, un ancien goumier du Maroc. Ben, n'arrête pas. Là, la France, elle vous dit, quand je suis Tanja, le type, j'étais chez des amis, Nes, à un moment donné, mais il a une vie. J'ai des responsabilités. Je suis couché. Papa, maman, les enfants, tout le monde. Voilà, là, je suis. À un moment donné, je pense que vous, les médias, vous pouvez nous aider à qu'on retourne chez nous. Parce que ce n'est pas possible. J'ai tout. Ça fait plus de deux mois. Là, j'ai pour passer une semaine de vacances. Aidez-nous à partir, s'il vous plaît. Le problème, moi, je serais bien resté là. Au moins, Bladi, ils nous ont aidés, quoi.
même je ne serait-ce que moralement, la preuve, vous nous soutenez là. Je vais aller là-bas, mais qu'est-ce qu'ils vont vous dire? Ils vont vous dire, ben, déposez, c'est le hal. Ça fait depuis le 22 juin 1970 que je vis en France. Je ne sais pas, allez, je comprends pas. J'ai perdu un billet d'avion que j'avais réservé un aller-retour, Bichat. Alors je fais comment? Si j'ai pas mon frère, ben mon frère il a une vie aussi. Andou Hayatou. Ben, j'ai tous les papiers à faire. J'ai mes impôts à payer. Je vis là-bas. Je vous dis, j'ai 58 ans depuis le 22 juin 1970 que j'étais là-bas en France. Et heureusement qu'on vit dans un pays que le Maroc, c'est notre pays d'origine, notre pays natal, qui nous aide un peu. La preuve, vous nous aidez ne serait-ce que moralement.